السلام عليكم. جواد سيح، ممثل مغربي من مدينة الدار البيضاء. التواجد ديالنا في هاد مدينة كلميم بالمناسبة كاين مناسبتين. المناسبة الاولى هي عيد المسيرة اللي المغاربة كاملين كيحتفلوا به، وهذا العام قلت نجي نحتفل به في مدينة كلميم. والمناسبة الثانية هي فرقه القافلة اللي هي كارافان، فرقه ديالنا جينا هنايا باش نديروا عروض مسرحية لفائدة الاطفال الصغار. لقيت اقبال زوين، استقبال من طرف الساكنة ديال مدينة كلميم. مدينة كلميم انا ما جيتش ليها من التسعينات، وتبارك الله وصل عمي دابا وصلت لواحد النمو ديموغرافي. الجديد بالنسبة لجواد السيح، اعمال سينمائية، عندي تقريبا شي ثلاثة ديال الاعمال السينمائية باقي ما خرجوش للوجود، واخرهم كاين فيلم ديال السينما مع هشام العسري لينان، قريب يخرج ان شاء الله القاعة تاع السينما. وكاين فيلم سينمائي عالمي مع الممثل العالمي نيكولاس كيج، ديال العنوان تاع الفيلم Army of One، غادي يخرج ان شاء الله في الاخر ديال هذا الشهر، غادي يخرج للسينمات الامريكية. هذا في السينما. في المسرح عندي تقريبا واحد ثلاث اعمال مسرحية اللي درت لهم الاخراج، à part دوك المسرحيات اللي مثلت مع مسرح حي ومع فرق اخرين، هادو درت لهم الاخراج، كانت تجربه، اول تجربه ديالي. وهادو الثلاث المسرحيات ان شاء الله راه كملوا، وربما ان شاء الله قريب انهم ندوزهم في التلفزيون. وكاين دابا عمل مسرحي كنوجدوا ليه حاليا ان شاء الله، هو من تاليف الاستاذ الكبير سي مسكيني الصغير، اللي غادي يكونوا فيه ان شاء الله ممثلين كبار مثل الشرقي الساروتي، مسيح عبد الله، رشيده السعودي، وكاينين ممثلين اخرين اللي هو عبد الصمد الغرفي اللي ولد حديدان الصغير. واعمال تلفزيونية الحمد لله كاين شي حاجة في الطريق، ولكن كنتسناو، لان عرفتوا التلفزيون فيه كيقول لك تسنى حتى دفتر التحملات تيسيني وتا هذا ما عرفناش. المهم انا دابا 3 سنين هذه ما خدمتش في التلفزيون، هذا العام الرابع. اذا كان عندي شي زهره غادي نخدم هذا العام، غادي تشوفوني في التلفزيون. ما كانش عندي شي زهره عاوتاني راه ما عرفتش، لان التلفزيون ولات فيه خصوصيات اخرى، ولات فيه بزاف الحوايج. وكنشكر بزاف الناس ديال هذه القناة هذه، اللي هما شباب تبارك الله، مستقبل ديال البلاد، قناة صحراء 360. وكنشكر جميع من ساهم وجميع من كان سباب باش نجي هنا لمدينة كلميم ونستقلينا مع هذه المدارس ومع هاد الناس، اللي هو السي عمر صديقنا بطاح، اللي هو l'intermédiaire ما بين الفنانة في الداخل وهنايا في مدينة كلميم وفي العيون. السلام عليكم، معكم عمر بطاح، ابن مدينة كلميم. اليوم احنا حطينا الرحال وجبنا الفنان جواد الساح والفرقة من اجل القيام بعرض وجوله فنية لفائدة الاطفال الصغار. اللي سبق لنا حيينا مجموعة من العروض على الصعيد الوطني بالشمال ومدن الوسط، واول مدينة هنا في الجنوب كنحطوا فيها الرحال هي مدينة كلميم، اللي لقينا استقبال كبير ومن طرف الساكنه، وكنتمناو ان شاء الله كلشي يدوز بخير وعلى خير. وبالنسبة للجديد، كاينين عندنا عروض للاطفال الصغار، عروض مسرحية كبار وسهرات والعديد من المفاجآت ان شاء الله اللي كتنتظر الساكنة ان شاء الله، وكنطلبوا من الله التوفيق ان شاء الله ويدوز كلشي بخير وعلى خير.